انتم تابعين الصياده صاحبي. صاحبي راه هو داك الفيرا صاحبي والله الا تابعين انتم الصياده. بحر عامر صاحبي. راه من تما مناش غنهبطو صاحبي. ها هما كنا انا ما كان فين تهبط داير انتم عند الصياده. ياك واحد الموطور عند كاردي انا صاحبي. ها؟ قلت لي ما عاد تزوجت. غير اللي كوا انا مو هذاك انا فين نعاود شنو فيها واحد داك شكون شاد الدرع شاد داك قاسي. يلا نهبطو يلا. عطيونا نهبطوا من هناش. لا والله بزاف نعاود كاملين. مين غتهبط يا حسام؟ هبطوا معايا. تهبط بالموطور. الموتور هبطوا معايا. هاي الطريقة صاحبي. هادي هو هذا الطريق هو. التوالتي زرا فوق تينا كاسيس نغري في الماضي. كلشي راه تيسكر طاس الموطور. إلا هو كوبتينا دارتينا انا هو. لا هراك كويس دغيا. لا كوبتينا ولا عاد لا تجي تفرق ترجم غير. يا الطريقة جا لقيت لكم الطريقة راه هي شفتوا واش تا. والله باش الموتور مع تما. شنو هي؟ لا قريب لديك الدار. لا لا انت سي بان الزريق هنا غرس واخا غينوري لا. دابا كان الطريق تما ندوزو ما كنكمل انا الرشاد ديالي كذا بلاتي عماد. نعم. واحد البلاصه والله الا كنا كنمشيو لها عرفتي في حيفو في الليل تحت. الكاميرا كتصور صاحبي. داك شنو عاوتاني في المونتاج؟ يعطيني نزيدو لهنا يلا نزيدو لهنا على حسابي. على حسابي يلا. يلا نزيدو لك تحت عماد. غندير دابا؟ اضربوا شي يلا والله وبيد المريض هذا ماروني كب كرة. يلا ولا زاد لاطونط هذيك. شويه خليها انا. زاد ديك لاطونط. ديك الشوايه جيبها معاك يديوها لي. يديوها انت. باش حيدير لي الفيدر ما بقاش لازم يدو صاحبي. كتكمل يدير السم هو اصلا سم. ياك عاد تكرتو معاه. قربوا من الجول. لوحة غايمة ودي غايمة السفاح. هاديك السفاح يعود بدا في تماغ ومانكوان نكوني واحد الجغان نكونيني جريفي. جاريفي. لا يا نحطو في داك الظل راه هو تحدو فيه جريفي. وخليناهم لهيه وجينا حنا لهنا. مي كان في كون بيصل لا تشارجيو ما في الهوندا بالله. ما كاين فيه موتور واحد ب 40000 واحد 40000 شحال هادي؟ اما جبنا في لامبو صاحبي. هذيك هي
لازم وليد داك الشيء السفاح الشراب كيف يطلع شراو باغي يقطع السفاح وتصيد فيه. انا راه قلت سمر ده كيضحك عربي والله عربي انا ما عنديش انا نعمل عقد معقد شيء ايه هذيك اش كدير هاد الدراري؟ لطوم هذه هي الطريقة ديالها. هذه هي الطريقه ديال الطون ديال التسعينات. واش انت هانتوما ربحتوا معنا كيفاش تعلمتوا بعدا كيفاش ديروا لاطون؟ حتى اللي ما كيعرفش يركب لاطون دا كيفاش؟ راني اردوان هذا حيت فين هو وجود هاك ياك واخا هكاك الشمس مازال ما الجو باقي شويه مشمش مشمشه كلشي يدوز ولا كلشي يدوز يا كلشي يدوز. كلشي يدوز ها هي الاخوان لاطونت وجداد. واش صار تصور انت ها هي كملات الشرط ديال تجيب باش بيعوا الشرط تجيب واش انا بوجهادي انت راه انت اللي كتبان لنا هذا الشيء زين معروفي ما كاين العداس مع الصباح. واش الهرمونات واش انا الفيديو جاي تكرر تصويره الفيديو ولكن نقي هذا ما كنتكلم تيرزا؟ ولا كيفاش اش كدير خويا ليه في الفيديو هنا جيت كيف هذا ما عجبناش اللي كيسال. والله انا كيف درت يعني قلت لها كاين الكاس اجي خاصنا شي كاس والله بالروج كتكبر انت كيعطي ديك الصباط كيكبر كيضريه. هذه راه قرعتي هذه هذا الفيديو ستوي ما يسوي عرفتي بان لي واحد الكاس في الفوق تما ديال الشاش زكي بالي الفوق ديال الشاش هذا هو التينيس قرب غير هنا ويلي غير غير والله الا بالله هذا هو التينيس اجيب والله الا كاس اجيب والله الا اجيب سير ويلي سير لا الا يزداد اش كداك الحاج وفينا حسام واش قالوا الشتا فوق قالوا هنا والو
اش هذا نشو انا حرقتني الشكمة يا صاحبي. حرقتني الشكمة. حرقتني الشكمة. ربي لا حرقات. استقولك تغير تعال بروح هذه السوس. وجنابي راه شي حارة بغيت ندوز. هذا القلاوي ماشي تبدينا صباح لله اغلبناها. خليه يخرج مريح لينا في الباب. سوس رجليك ودخل. لا دز شويه الجنب دز. الله ينعل. اش كاين هذا الشيء؟ اش بان لك واش قالت لك ما بيناش لا طونط ما بيناش ياك تخشيتي فيها دابا. تخير راسي ناكو بلاش وعاد نسل الحوايج للعومان دابا. يلا كلني راه قصيطه الله تنتعشوا شي يكون بين عرفتي فاش كديرهم. راه بين هاد القهوه. انا ومعاد نشرب وحده انت وياك تشرب وحده. عيب زر. راه سيري كاس. يا باغي تسير البحر والله هذا كنقي مزيان اردوان. سير هذه الرياضه سير هو سير علاش ما كياغ عليه ما خير انا كاع لا جريت تاع الحي الصغير يجمع فيه بالفم تاعك لا ريسكا الخدمه نقي خايب ريسكا كوكي مينز ريسكا قال لي بسم الله. لا يوبا اوه والله لا بعرف ضرب العدس مع الصباح مزيان جديد ثاني فيديو انا الصراحه فهمت فيها كاع الو جاتني بلا بويه فني قاسم يبقى الله هذا السقلي شي ولد دابا هذا السقلي شي ولد ما غادي يحم لا غادي هذا غايبوح ما كاع حسابه واش حسابه انيا الله يحفظك اش كدير ولا واش قال التكد البحر عندك كتبان فوكوس. باقي صوت اسفق حلو والله كل زرق هذا زكي اللي قام معاه والله عارف شي السلام عليكم. بابا سربور كي زاد سيتي عاودني نشوف دابا غنعومو ياك